قررنا نفتح المسبح. راح نفتح المسبح وراح نسوي تحديات بيناتهم، نشوف منو يفوز ونونسهم ونتونس وياكم. نسيت اقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته حبايبي. هذا فيديو كلش حلو ان شاء الله راح يعجبكم. اذا انت جديد وهسه وقت تشوفنا اشترك بالقناه وفعل زر الجرس، واذا انت قديم وتعرفنا اعرفك بنفسي كاظم وعبيس وتوته وروض وطبانه. يوميا راح نظهر لكم بفيديو جديد. نحبكم وعلى راسنا، وشكرا لكل المشاهدات اللي تقدموها واللايكات، واشتركوا بالقناه. نحبكم هواي وخليكم على طول الفيديو. راح نسوي شغلات كلش حلوه بالمسبح ويا الاطفال. هلا شوف ايش راح نسوي بالمسبح بسرعه. واذا انت جديد ادخل اشترك بالقناه وشوف ايش راح يصير بالمسبح. يلا خش شكرا. جاهزين بالنفاخ عبيس. جاهزين؟ جاهزين؟ بس دوختهم ينراد لها واحد خطها كبره، بس دوختهم. انا عبيس عبيس تعال انت زيكم لا ربيع. تطول البطل، خله انفع. تعال شنو؟ دلنا وين؟ يلا يابا بس اعطينا صبر. العالم عاد تتمي مع اصحاب. يا عبيس خلوا لايك. يلا استعوذ بالله تعالى. احنا طبعا انا ما اقول لكم احنا عندنا مسبح على طول البيت هيك خلف البيت، بس انا ما خلى هذا احلى يعني ولا واحد. شنو قصدكم؟ ما عندنا بيتنا لا صغير. عندهم 7 دوام. احنا بيتنا محمد انت جاي تصور. وعندنا بيت شنو عندنا بيت؟ عندنا مسبح بالبيت هذا الكبير. إذا انفرشة احتمال تقبل الشهر. ها؟ إذا انفرشة احتمال تقبل الشهر. لا مو افرشه. لك بانينه بانينة عفو. مسبح مبني شلون هاي القصور المنصور. اي احسن. وعندنا بيت واحد. اطلع. احنا ما نبات بالبيت كلها شقة. احنا ما نبات ولدك ليش فاسد؟ تعال برا هاي شنو؟ بس هاي شنو هاي حالة نفسية تكون 5 دقائق، هاي مو اطلاق. لا يلا شوف هاي دحين اركب. شوف هاي دحين. واخيرا كملنا نفك المسبح وجهزناه. هسه راح نجهز بالمي. جاهزين انتم؟ حبايبي يلا كملناه. خليه نسوي مي ونشوفهم شلون راح يلعبون وشنو التحديات. انتم هم جاهزين؟ شوف عضلات. هاي الدشداشه مال هذا الدافان دشداشه ويشتغل وانا لابس اليوم. مصورنا هناك قاعد ياكل. ولك صورنا 4 ساعات. ايش جوعان ايش؟ علي كله؟ انا جوعان بس استحى. جوعان محمد؟ علي كله؟ والله جوعان؟ لا الصدق. ليش تشاهدون ما تشتركوا؟ يلا اشتركوا عند نسوي لكم حماس. والمصور بعده ياكل مو؟ هذا مستمر. يا متابعين لا ما تخلوا لي لايك بعد ما اصور اكثر. خلوا لي لايك اتصور. خلوا لي لايك. لا لك هاي طيوري حلوه لو لا انتم شوفوهم. خاب غير يخبلن. هاي طيوري حبايبي. شنو رايكم بطيوري؟ هذا يقلد علي هنا. هذا بعده ياكل. انت شنو السالفه؟ عبيس حلو الطير؟ شنو رايكم بالطير؟ يخبل والله. تعطي الوصف هذا. وهذا بعده ياكل. ادري شنو سالفته. توته الترسين ماي بالبريج. هاي بعد 70 سنه ما ينترس المسبح. اذا تترس ماي بالبريج. توته سؤال اقعدي.
ليش الترسيل ما يبي البريج؟ على ود نكمل بسرعة. والله التراس روح تجيبوه. حبايب الغالي محمد الحمد لله خلصت، مو خلصت؟ إيه خلص. هسه راح على ما نحضر تحضيرات المسبح للكبسه والمي، قررت اسالهم كل واحد سؤال، شو يقولون؟ يلا تعال روض اقعد هنا، اقعد هنا، توته هيك قاعد. يلا نبلش بروض، روض ايش قد عمرك؟ حتى الجمهور يعرفوك، ايش قد عمرك؟ ما شاء الله ينظروا. عبيد بياصف اقعد هيك. شد انظروا. طبانه هيك شويه تعال. طبانه ايش طلعت؟ طبانه طبعا باركولا طلع الاول على المدرسه، رغم هو راسه كبير، لا بس هو شو يقول لك؟ راسه كبير، لو دكتور لو دكتور، شو تصير انت؟ دكتور لان اول على المدرسه، اول على المدرسه. باركولا حبايبي يستاهل طبانه. تعال توته انت بالله شو اسوي؟ ها ايش قد وزنك؟ ما تعرفين. واحد. هسه ايش راح اسوي؟ هسه راح اسالكم يعني هيك اسئله، انطيني مثلا اسم دوله، حروف كذا، اللي ما يجاوب راشد، اللي ما يجاوب راشد، الترس يلا خلينا نترس المسبح ونجي. راح يجيبون الاسطوله، يلا رجعوا. رجعي البريج. والله كان البريج. على البريج. يلا لا تتعوروا. هسه راح اسالكم، يلا نرجع للتحديات، يلا قاعد. ركبوا ما فيكم. التقطنا من راشدي، يلا راشدي على كيف، يلا. عبيس. رضي. بلشنا نلعب، يلا سكون. انطيني اسم دولة بحرف الكاف. كويت. بعد راشد. طبانة. اليوم شنو من الايام؟ السبت. ها تعال جيب راسك. جيب راسك. لا. روح انت مبطل هالسطر. لا. تعال. انت اخرت تعال. ارفع راسك. تعال روضي. روضي. بما ان انت صغير وكسولي. 1 زائد 1. عافية. يلا توته هسه. توته. قولي لا اعطيني حرف دولة باسم الكاف. هسه انا قلت العب اسم. كويت. يلا قوموا ترسوا ونرجع، يلا. انت صماخك شقيتها ترى مو هيك شيء. يلا ركضوا. قلت شبعت لو لا؟ مو شبعت عليك الله؟ ما تشبع؟ تعبت من وراهم. يلا حبايبي وهسه راح نبلش التحديات. التحديات كلش قوية وياهم. راح أسئلة وأجوبة وتحديات، نشوف من الشاطر فيهم والكسلان فيهم. تمام؟ خليكم ويانا نبدأ. واشترك بالقناة وفعل الجرس. وحطوا على الوصف. يلا يلا
ابيكم يلا كلش فوق. يا عمود يوصلكم كل شيء جديد. يلا واحد اثنين ثلاثة. هسه على الخط. يلا 1 2 3. بس اللي يطخني حكيت لك. يلا بدون كتف. يلا حبيب لا بدون خش. عم داخل بدون خش. ما فهمتوك. عادش ما داخل. شوف راح احطها انا وافرها كلها انا حتى. يلا هسه واخر مرتبة. 1 2 3. 1 2 3 4 اكس جاي. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 بدون خش. حبايبي خاف يلعب هسه اسئله مو اسئله وانما راح اعطيهم كلمه يا اللي أسئلة يقولها مرتين. يا اللي يقولها مرتين. لا يا اللي يقولها مرتين. تمام. يلا عبيس قول طار طق شنو؟ طارة تقي طقي لا طقي تقلي. يلا. طب انا يلا طارة تقي. تقي. انت شاب سريع تعال لك هيك بقى على الكاميرا يلا اتقي. عافية هم الاول تعال تو تمي تعالي يلا بقى على الكاميرا طارة تقي طقي تعالي هنا روح بقى على الكاميرا طارة تقي طقي هسه أسئلة مدرسية يلا يا الشاطر كلكم بالمدرسة حبايبي هسه أسئلة مدرسية راح إذا واحد أنطيه يحفظ لي آية يقول لي آية لو يقول لي نشيد نشوف منو يعرف. روضي نشيد لو آية. حبايبي روضي راح يحكي نشيد تمام؟ يلا عبيس ارجع ظهرك. 1 طلعت. معي تسكت 1 2 3 علي صوتك فاروح حج يلا اقرأ. حمود اللودي قاعد على البيضة الحلوة دلال عيونك حلوة تناطر القاعة كسرت السماعة اجت امي من البصرة سوتني وصفة حطتني بالتدرية سوتني فاصولية. هسه توته آية لو نشيد. آية. يلا اقرأ آية هيك. بسم الله الرحمن الرحيم. أول مرة أعوذ بالله من الشيطان اللعين أعوذ الرجيم. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. على كيفك على كيفك. يعني صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والله ودي من عافية صبولها صبولها. هسه طبانة نشيد نشيد يلا كيف؟ اقرأ لنا نشيد يلا. كم نشيد؟ 1 انا انسان هيك حلو. انا انسان احلم ان احيا بعمر في وطن يسلك الحب جاء عصافير الفستان ما دامت احضانه بلادي اتى من كل لحظه وكلامك شعبي بدايه الجرور واحلى هسه نجي العبيد تعال. والله تعال عبيد عبيد روضي هناك روحي هناك. ايه بعد هيك توته تعال يلا تعال عبيد اقعد عدل يلا يلا نشيد. نشيد؟ ايه شنو هذا؟ يلا. أيها العلم وعشاقنا في علوم أيها العلم فيك بعد الله نعتصم فيك دخل ما خلصنا. أيها العلم عشاقنا في علوم أيها العلم فيك بعد الله نعتصم جايك تحييك بهذا اليوم نعتصم. ايها العلم هكذا في علون ايها العلم. روضي راح يتقدم ويحكي نشيد كلش حلو يلا روضي. لغتي لا تلمني في هواها أنا لا أسوى قرعان. ها يلا اسفين لغتي بسم لا- الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لغتي لا تلمني في هواها أنا لا أسوى بوحدة أبتديها بكل يوم وفداها درست من كل نفسي وتمشت بدمها. صدق الله العلي العظيم صبوله. شوف هذا الدكو الشاطر دكو. لغتي لا تلمني في هواها أنا لا أسوى. تعبت وهم تعبوا يلا كافو باي باي. يلا باي. سووا لنا لايكات واشتركوا بالقناه ونحبكم هواي.